طلب بسيط وأنا بعرفك إنك كفو. يا سيدي بحب كل الناس تطلب مني إلا أنت. بدك أزعل منك يعني؟ بزعلها؟ ازعل وروح بلط البحر كمان. شوي شوي، شو هالوحشية؟ شوي شوي على الصبي. بعرفك أبي، قلبك طيب. أبي إلك ولا للديب؟ للديب. كفو، إيدك على 400 ليرة. 400 ليرة؟ شو عازم الحارة كلها؟ لشو ال 400 ليرة؟ يا حرام، هلأ 400 ليرة مبلغ؟ عطيه يا حرام. شوف شوف شو مرعوب من وحشية البيت. شفت؟ عطيه 400 ليرة حرام. لشو بدك ال 400 ليرة؟ بدنا نطلع أنا ورفقاتي طلعت بر وأدغال بسيطة، في تحت البيت حديقة مليانة شجر، انزل أنت ورفقاتك السعادين والعبوا فيها وتسلوا، هاي طلعت بر وأدغال. يا سيدي الوحشية يلي بتمارسها على ابنك لا شفتها من قبل ولا عيني رأتها. يا حرام فعلا وحشية. خلص ومشان العدل رح استخدم أسلوب الحوار.